خلاص يا عم بقى، وشي نمل. ايه؟ وشي نمل، وشي وجعني. من ايه انا مالي؟ من ايه؟ هو ايه اللي من ايه؟ انت بترسم موناليزا؟ ايه اللي من ايه؟ مقدرني كل ده معاك بقالي ساعه قاعده بترسمني. هو انت مين قالك ان انا برسمك اصلا؟ انا مالي؟ انا مالي؟ مقدرك فين؟ عملت لك ايه؟ اصلا؟ ايوه. امال اللي في ايدك ده يا حبيبي؟ ده سكتش رسم ده ولا ده سماعه دكتور ولا ده ايه حضرتك؟ لا وانا قاعد برسم الطبيعه وراكي، ما شاء الله منظر جميل، في ورد احمر وراكي. طبيعة؟ مش انت خالص برسم طبيعه خالص خالص كده مفيش حاجه يعني؟ مفيش حاجه ايه، واحنا كنا مخطوبين فركشنا، مالك فين؟ مخطوبين؟ ايوه. انت كمان نسيت؟ طب وصاحبك اللي قاعد بيصورني ده ايه؟ ايه ظروفه؟ اسمه ايه ده؟ خالد؟ اسمه ايه البتاع ده؟ هو على فكره قاعد بيصورني انا. ده بيصور فيك ايه بقى ان شاء الله؟ بيصورني انا، مش فاهم المشكله فين. ايه قاعد بقى فاك عامل كده بيصور فيك ايه بقى؟ انا بحب اصور بقفايه ما شاء الله، بقفايه عريض ما شاء الله، بحب اصور بقفايه. مشكلتك فين؟ وساعات ابص له ساعات اعمل ايه؟ بجد يعني انا لو قمت مشيت دلوقتي انت مش هتزعل؟ لو ايه؟ قمت مشيت مش هتزعل؟ يعني هزعل واحنا خارجين مع بعض، هزعل ليه؟ مش فاهم ايه اللي زعلني في انك تمشي؟ انت عملتي لايك؟ كل اللي بينا انتهى. ايه؟ طب يخرب بيتك يا بنت. استني بقول لك ايه راح. شفت ازاي انا صعبت عليك؟ انا كنت عارفه. ما صعبتش عليا خالص على فكره. ايه ده؟ انت مش جاي ورايا عشان ترسمني؟ ليه؟ مش جاي ورايا عشان ترسمني؟ انا افتكر خدت حاجه وانت قايمه بس من المكان. طب لا تطاق لا طب تطاق. استنى انت بتروح حبيبي في الحيطه، انت مش داخله في الحيطه. انا عايزه اروح. هاري بورتر بتختفي ومش في الحيطه. عايزه اروح. هتروح احنا وانا في ايه واحنا؟ انا عايزه اروح. انت خطيبتي تجيبني هنا عشان انا عايزه هو انا اصلا منكد عليك ولا ايه؟ انا مالي؟ انت اللي جاي لوحدك مش دعوه. ماشي. اقعدي يلا. انت هتهزر والله خلاص والله. لا انت يا لهوي. بجد بجد شكرا. شوفك بس انا نسيت استعملك الجاكيت الاسود. بجد شكرا. الكاميرا يا بنت اثبتي بقى، بصي الكاميرا. هي بس الناس تركز في الحاجب والحاجب عشان انا بجد حاجبي حاجبي. دراع وجعني. اثبتي. بص انا هنعمل حاجه حلوه بس هخبطها كده. بالسكتش في دماغها.